C'est ce qu'ont dû ressentir les premiers marins عييتي اليوم، خصك ترتاح شويه. sur la mer. Je pense pas. Je pense pas. Je pense que اليوم كانوا الناس بزاف وكلشي مdéprimé. يا صراحة كانوا الناس بزاف، اغلبية كانوا عيالات، c'est normal، نتوما رجال فاقسيننا، داكشي باش كيجيو لعندك باش يخويو القلب ديالهم. وانا كنجي عندك باش ننسى الخدمة والمشاكل اللي عندي في الدار. شكرا. ايوا، انا راه فرحانة اليوم وعندي لك واحد الخبر زوين غادا تعجبك. شنو هي؟ تقبلت باش نمثل في واحد الاشهار. ايوا مبروك، ودير هاد الاشهار؟ صراحة مازال ما عرفتش les détails. دابا غادي نمشي باش نسني ال contrat وهما غادي يتفقوا معايا على كلشي. شوفي، سولي على كل شيء قبل ما تسني ال contrat، وخصوصا شنو غتلبسي، ضروري تسوليهم على اللبس. كتغير عليا؟ ايوا غير شوية وصافي. لا، بان ليا كتغير بزاف، ماشي شويه. وغير شوية وصافي. شنو كان؟ شكون؟ Oui غيتا. فينك؟ قريب تجي؟ انا غير عند واحد صاحبي، شوية ونجي. واخا، عافاك ما تعطلش. لا لا، غير كوني هانيه، ça marche. علاش جاوبتيها؟ شنو بغيتي، ما نجاوبهاش؟ ملي تكون معايا انا ما تجاوبهاش. واخا لالا. علاش عيطات؟ مالا شنو بغات؟ سولاتني امتى غادي نجي. ايوا شتي، مرضتك غير هكاك، ما قالت لك حتى شي حاجة مهمه. ها انت بديتي كتغيري. اه، كنغير بس كنبغيك. حتى انا كنبغيك. عافاك نطلبك واحد الكلمه. شنو؟ ما تردش ليا في وجهي. يلا قولي نسمع. بغيتك تبقى معايا هاد الليله. لا لا، ما نقدرش، كي غندير لها؟ انا ما عمرني ديما كنبات في داري، اش غنقول لغيتا؟ علاش انا ماشي من حقي تبقى معايا؟ حتى انا بغيت تجلس تونسني ونحس بك حدايا، عافاك. زينب، الوقت اللي كندوز معاك اكثر من الوقت اللي كندوز مع غيتا والبنات، والنهار كامل انت معايا في ال cabinet. حتى ال cabinet بلا ما تحسبو، ما كنقدر لا نشوف فيك لا نهضر معاك لا حتى حاجه. واخا لالا، انا غادي نلقى شي حل. Toute la génération des clippers. العيد ميلاد ديالك قرب، ايوا لالا غندوز معاك ليلة كامله. شنو تقول لها ديك الساعة؟ غادي نلقى شي سبه. ايوا تا دابا لقى السبه. لا، دابا ما نقدرش، هذاك الشيء راه كيجي بشوية بشويه، ماشي غير اجي وما غنباتش، لا. وحنا صابرين، ماشي مشكل. هو ضحكي وضحكي ضحكي ماشي. غيتا. تعطلتي بزاف، ياك نسخن لك العشاء؟ لا، تعشيت. ليليا ما عرفت مالها، كانت معصبة ودخلت لبيتها وسدت عليها. خصك تشوف لها un psy، البنت ماشي هي هذيك. واخا، انا نشوف معاها. انا ما قلتلكش شوف معاها انت راه باها ما غتبغيش تهضر معاك، شوف لها شي psy صاحبك. عندك الحق، واخا انا هادشي كامل عارفو مناش. ومناش؟ هذاك غير الفشوش اللي مفشاه هو اللي خلاها تسرح حتى ما بقيناش قادين عليها. بنتي ما مفشاش، مربيه وكتسمع الهضرة، غير دابا ما نعرف مالها. وتنت انس راه خصك تقابل بناتك شي شوية، عطاهم شوية ديال الوقت، راه محتاجين حتى لباهم. واخا صافي صافي. صافي. شكرا. لا راه ماما كل. ليليا بنتي جلسي، غنمشي نفطر بوحدي. غتجلسي تفطري معنا ولا ما غيعجبك حال؟ فين غادا عاوتاني؟ صافي ساليت. غادي تمشي توجدي راسك غتخرجي معايا. علاش نخرج معاك؟ ما بغيتش. غتخرجي معايا، هي غتخرجي معايا. واش بزز؟ ايه بزز. صافي بنتي. حتى انا بغيت نخرج معاكم. انت يا ماما غتخرجي معايا انا. فين؟ عندي لك une surprise. وصافي ماما، غير قولي. وكاين شي واحد تيقول la surprise حتى تخرجي وتعرفي. شتا هادي ولا فيها الفشوش بزاف. شي حاجة مقلقاها انس، حتى انت ما تبقاش تعصب معاها، حاول تفهمها، هضر معاها. الا عندها شي مشكل راه خصنا نعرفوها. واخا صافي، انا غادي نتكلف. كي دايرة مع القراية؟ مزيان؟ مزيان. صحاباتك اللي معاك في ال lycée مزيانين معاك؟ مزياني. T'es sûre ما عندك مشكل مع حتى شي وحده ولا شي واحد؟ ما عندي مشكل مع حتى واحد، كلشي مزيان. و les profs اللي كيقريوك مزيانين معاك؟ راه قلت لك كلشي مزيان. علاش كتهضري معايا بهاد الطريقة؟ كنهضر معاك عادي، كتسولني كنجاوبك. شوفي، انا راه ما كنقراش معاك في ال lycée باش تهضري معايا بحال هكا. انا راه باباك، خصك تحترميني، ومن حقي الا بنتي ليا ماشي هي هذيك نسولك، وانت خصك تجاوبيني وباحترام، ماشي تخنزري فيا. ما كنخنزرش. راك ما شفتيش كيفاش كتشوفي فيا، وماشي غير دابا، حتى في الدار. اشنو واقع؟ علاش ما كتجاوبش على التليفون؟ اش هاد البساله هادي؟ ماشي سوقك نجاوب ولا ما نجاوبش. مزيان تبارك الله. بغيت نمشي للدار. انا هنا اللي نقول شنو خصو يدار، ماشي انت. وفاش غادي نبغي نمشي غادي نمشيو. Coucou ساره، ça va؟ اش اخبارك؟ ايوا الحمد لله اللي بقى عاقلة عليا اختي. انا عارفاك مقلقة عليا، وصافي سمحي لي. اش غندير انا بعد سمحي لي هادي؟ دابا شنو عينك في شي عراضه؟ ماشي المشكلة، لا انا خلصت الفالطه. دعوت على العراضه ديالك مشينا خلا. علاش كتقولي بحال هكا؟ ما تقولهاش حتى بالضحك صاحبتي، انت راكي عارفاني. لا ماشي بصح، انت تا عرسك ما حضرتش ليه. اودي اش من عرس الله يهديك، اش من عرس واش من زواج، الله يعطيه شي مصيبة في هاد النهار. ما تقوليش هي طلقتي. طلقت اختي وتفكيت، كندوز عليا الجحيم، واش طابة تلقى البحر. ايوا على سلامتك. الله يسلمك. وين نجيك؟ في راسك راه كان هو السبب باش مبقناش كنتلاقاو. علاش مالو؟ حبسني على الخروج والصحابات، كنسد عليا في الدار، ما كخليني نشوف حتى شي واحد، خلاه الله وصافي. الحمد لله تفكيت. مريض هذا. هذا راه مريض و psychopathe وجامع كاع المصائب ديال الدنيا والدين، الله يعطيه شي مصيبة في هذا النهار. ايوا الحمد لله اللي تهنيتي منه. الحمد لله. ايوا واش بالك نتلاقاو؟ يلاه دابا فين هي S؟ ها هي و O هي. Donc شنو هذا؟ Soleil. Soleil. كنز ديالها ماما. شوفي عندك ديري les bêtises لماماك. ماما انا غنمشي عند آية وغنبات معاها. لا بنتي، غدوزي معايا العشية ونجيو نجيبوك. علاش ماما؟ حيت هادشي مفاهمين عليه، ما كتباتيش بنتي شي بلاصة من غير داركم. عافاك ماما. وصافي هضرت معاك. كوني تسمعي لماماك. ماما حشومه عليك، عافاك غير اليوم. هضرت معاك يا بنتي، دوزي معايا العشية وفي الليل نجيو نجيبوك. ماما كاع صحباتي كيباتوا ensemble الا انا. ما كنظنش واش امل غتخلي ايه تبات في بلاصة اخرى. لا غتخليها، الا كانت غتجي عندنا غتخليها. En plus ما كنكونوش بوحدنا، كتكونوا معانا نتوما. كل واحد يدبر مع ولادو بنتي، وإلا بغيتي نوصلك عند صاحبتك انا غاده. يلا. غنبات. راه قالت لك ما كاينش المباتة، كوني تسمعي. احنا مشينا، يلا. هادشي كامل واقع لك وانا ما فراسي والو. ما شفتي والو، هادشي كامل اللي عاودت لك غير شوية من بزاف، كان معذبني في حياتي. ماشي بنادم هذا والله. ما كذبتيش. تخيلي معايا واحد المرة كنت انت حيوان، ما عجبوش الحال وما رضاش وجلس كيضرب فيا. ناري يا اختي صبرتي بزاف، انا كلشي تنضرب. ما عندي ما ندير، بعض المرات الظروف كتخليك كتصبري، ولكن من نهار طاح لي le bébé صافي حقدت، وليت كنقول مع راسي اللهم الموت ولا هو. J'espère دابا تكوني تهنيتي منه في مره، ياك؟ صافي سالينا انا وياه، طلقت دابا وليت ديال راسك، ودابا انا كنعيش une très belle histoire d'amour. ياك؟ وشي سيدي ربي ما كيسد باب كيحل البيبان. الحمد لله. عرفتي يا ساره، واحد الراجل ظريف ومؤدب، تمنيت لك شي راجل بحالو، حيت كيفاش كيتعامل معايا ما مخليني محتاجه حتى شي حاجه، ولكن هو déjà مزوج بمراتو لاصقه فيه. وشنو باغي يبقى معكم بجوج ولا كيفاش؟ لا ماشي هكاك، هو راه ما بقاش باغيها، غير عنده مع جوج ديال البنات كيقلب على شي طريقه يقولها لا بلا ما يجرحها. انا اختي لا جيتي عليا ما عندك ما ديري بواحد مزوج، غير نساي وشوفي لك شي واحد اخر. هذا اختي الا مزوج راه طال الزمان ولا قصار غيبغي يرجع لمرتو وبناتو، وهو كاع تطلقها. اختي ما غتعيشي معاه مهنيه. ما تنسيش هضره الناس اللي ما كترحمش، حيت pour eux انت راك خطفت الرجال وشتتي عائله. هو اصلا ما مفاهمش معاه وما باغيش يبقى معاه، بغى يبقى معايا انا، وكل ما كنتش كاع معاه انا كاع غيتفارق معاه. واخا، واش هو اللي كيعيط من قبيله؟ اه هو. ايوا وعلاش ما كتجاوبيش؟ باش نربيه باش يتعلم مرة اخرى نعيط له وما يجاوبنيش. L'anniversaire ديالها صاحبتي كيجاوبنيش في التليفون، هادو فعايل. قال لي مالكي ما عجبتينيش. جاي كدير هنايا؟ ما بقاش ما نديرش بيتي. ما سير بيتك. خليني. وصل خلينا ندويو شويه. صافي ندوي معاكم عادي. مهدي غتمشي غير نقولها لماما. اختار. ديما بحال هكا انت. ليليا عافيك. ليليا à toute. مالكي؟ والو غير مع الدار. اش دارولك؟ والو غير عييت، كنت جيت عندك باش نبدل شويه. عرفتي تا انا ماما طلعت ليا في راسي هاد الايام كامله، نخرج لا، نشوف صحابي لا، مشكلة بابا بيس وهي كتبقى تحرشوا عليا. دابا كاينه واحد la soirée في الليل وبغيت نمشي ليها، ما عرفتش كيفاش غندير. الا خلاتك ماما كتباتي عندي نلقاو لي شي تخريجه، اش بالك؟ لا انا mes parents ما يخلونيش نبات، قالت لك ماما interdit. عرفت، ولكن انا نشوف، t'inquiète. ها انت شوفي ياسمين والخو كيوجدوا في داك الشيء اللي باركين هنايا. ها انت غندير لهم واحد الخطه. باش من خطه؟ غنصاوبوا عصير وغنديروا فيه somnifère، وهما غادي ينعسوا، حنا غنمشيو ونجيو وما يدو ما يجيبوا. اش بالك؟ واش حماقيتي؟ علاش؟ ولا ما صدقش هادشي وعاق بينا شي واحد؟ غندير بزاف، minimum غينعسوا شي 12 ساعه. واش تسطيتي؟ واش بغيتي تقتليهم؟ En plus جداتك مرا كبيره تقدر facilement تموت بهاد التخربيق اللي باغا ديري. ليليا مالكي هكا خوافه؟ الدنيا راه ما خصهاش بنادم يكون خواف. En plus هما اللي داروا هادشي كامل، قلت لهم ما تخليونيش. ايا بركة من التخربيق، واش تحب راسك في شي فيلم؟ ودابا كي غندير نمشي؟ زينب باش كتشوفي؟ عيد الشمس. Excusez-moi. Oui. عافاك واش نقدر نصور معاكم؟ ممكن نعرف علاش؟ والو غير عجبني le style ديالكم وقلت ناخذ معاكم une photo نحطها في انستغرام. واش انا نقول لك ماشي مشكل. OK merci. شكون يصورني؟ Serveur. شو تصوري معايا؟ شكرا. مرحبا. Merci beaucoup. تفضل. واحد زوينة ياك؟ عطيني حتى الانستغرام ديالك. Oui سفيان الحلو. Et toi? سليم ريكو. سليم ريكو. ميرسي. شفت حاطاكيهم؟ لا صاحبتي واش تسطيتي؟ راه درت هكا بالعاني باش ما نسقوش فينا ولا بغا يجلسوا معانا ولا شي حاجه. شنو بعدا تبارطاجيها؟ اه غادي نبارطاجيها ونتقسم. صراحة غتعصبي يا صاحبتي. باش تتعلم مرة اخرى دير ليا بحال هكا، يدير معايا ويخوي بيا. قولي لي اش من هاشتاغ كندير فيها؟ ديري هاشتاغ شيلين، hashtag birthday party، ولا hashtag crazy time. Hashtag crazy time واعره. حمقى. Crazy time. باش عرفتيها؟ شوفي الفوتو اللي حطات في انستا. جات زوينه. غنشوف. انا عيط لها. الو زينب، joyeux anniversaire زينب، joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire. Ça fait plaisir، شكرا بزاف. Je t'en prie زينب، حتى من بعد نعاود نعيط لك، ولا بلاتي راه انس بغى يقول لك حتى هو joyeux anniversaire. شنو؟ ما عندي ما نقول لها. الو اختي. الو اختي. سنة سعيده. خوي لك الطراس، شكرا اخويا. يلا bisous، bye bye. خصنا نشريو لها شي cadeau ونديرو لها شي surprise عندنا في الدار. اه ماما، très bonne idée. اه، ديري اللي بغيتي. المهم انا غادي نخرج، غنمشي نشوف واحد السيد صاحبي. واخا. ما ديريش les bêtises. يلا. شكون هذوك الجوج اللي مصوره معاهم؟ وانت مالك؟ قلت لك شكون هذوك الجوج اللي مصوره معاهم؟ ماشي سوقك. سوقي. وانت علاش ما كنتوش في التليفون؟ كنت مع ليليا. كنتي مع ليليا النهار كامل؟ مشينا نحلوا واحد المشكل. ديك الساعة صيفط message. راه ما قدرتش نجاوبك ديك الساعه، من بعد عيطت لك ما جاوبتينيش. واخا، اشنو هو المشكل اللي عندك مع ليليا؟ دابا المشكل اللي كاين هو شكون هذوك الجوج اللي مصوره معاهم؟ راه تلاقيتهم وتصورت معاهم. واش كتضحكي عليها؟ دابا انا نقول لك اشنو وقع. انا كنت خارجه مع صاحبتي، كنا في un resto، عرضت عليا حيت مسكينه تفكرت العيد الميلاد ديالي. صافي تلاقينا مع جوج ديال الدراري، جيت عندهم قلت لهم اجيو تصوروا معايا، هادشي كامل باش نفقسك. ايوا من بعد تصورتوا، جلسوا معاكم، عطيتهم النمرة وعطاكم النمره، ياك؟ دابا لعب الدراري هذا. لا لا حبيبي، هادشي كامل ما كاينش. صافي جريت عليهم مشاو في حالهم، وهادشي كامل درتو غير باش نفقسك وصافي. علاش انا غادي نهضر مع شي واحد اخر من غيرك؟ واش انا ساهله؟ انا كنبغيك انت بوحدك، درت هادشي كامل غير باش نفقسك حيت ما كنتش كتجاوبني في التليفون. ودابا محشوماش عليك ديري لي هادشي؟ تقلقتيني. وراه ما لقيت ما ندير. صافي ماشي مشكل. Sinon شنو المشكل عندك مع ليليا؟ والو، ليليا ولات bizarre. مشيت خرجت انا وياها باش نهضر معاها نعرف شنو عندها، ما قالت لي والو. عيد ميلادي نسيتيه؟ لا ما نسيتوش، وال cadeau ديالك غادي نجيبو لك. شنو غتجيب لي؟ اللي بغيتي. الصراحة انا بغيت une bague de mariage، بغيت un diamant. اجي نشوف. الحق ال diamant يجي معاك، جاتك. يلا صافي سير. لا ما غنمشيش. لا غتمشي. لا ما غاديش نمشي. لا غتمشي. لا ما غاديش نمشي. شنو؟ شتي انا كنبغيك وكنحماق عليك، وعارف حتى انت كتبغيني وكتحماقي عليا. شو دابا غير هاد المدابزه ديالنا شحال زوينه، ماشي بحال داكشي ديال غيتا. ما بغيتيش تمشي؟ لا ما غاديش نمشي. كيفاش جاك الاحتفال بالعيد ميلاد ديالك؟ الصراحة احسن احتفال دوزته في حياتي كامله. كيعجبني الحال فاش كتكوني فرحانة ومرتاحه. وانا كيعجبني الحال نتفشش عليك، عندك غير نصر وتوحل معايا. ما غاديش نوحل معاك. على شحال انا عندي من زينب؟ باش غنعرف؟ تقدر تكون عندك غير زينب وحيده، ولكن تكون عندك نريمان وسعاد وحنان، وكل سميه تكون عندك منها وحيده. راك ظلماني. انس، بغيت نقول لك شي حاجة وتوعدني بها. قولي. لا حتى توعدني عند والديك. واش كاين شي واحد كيشري الحوت في البحر؟ ماشي سوقي، غتوعدني. واخا لالا نوعدك. بغيتك تبقى ديما في جنبي وما عمرك ما تخوي بيا. واخا. كتعيطي لبابا؟ يا بنتي ما كيجاوبنيش. سيري ماما لبيتك ترتاح. لا غير خليني معاك حتى يجي. وإلا تعطل؟ ماما واش كتبغي بابا؟ شنو هاد السؤال؟ Bien sûr كنبغي باباك. كيفاش حتى تلاقيتو؟ صاحبو كان كيقرا معايا. ايوا. ايوا صافي جا عندي قال لي بلي كنعجبو. الساعة انا ديك الساعة ما كنتش باغا. علاش كان كيعجبك شي واحد اخر؟ لا ماما، باباك هو اول واخر راجل عرفت في حياتي. وعلاش ما قبلتيش من الاول؟ حيت كنت باقا صغيرة وباغا نديها في قرايتي. كيفاش حتى بدلتي الراي ديالك؟ بقى معايا حتى قنعني، ومني بغيت انا دارنا ما بغاوش، كانوا بغاوني نكمل قرايتي. وبقيتو حتى قنعتو؟ انت عارفه باباك راسو قاصح، بقى لاصقني حتى قنعناهم بجوج. صافي وتزوجنا وحنا صغار، وانت بعدا ولدتك وانا باقا كنقرا. ودابا ماما باقية كتبغيه؟ Bien sûr ماما، راه قلت لك كنبغيه. وهو؟ ما عرفت تسوليه. لا ولكن انت باش حاسه؟ انا كيجيني كيبغيني، غير هو ماما مع الوقت والزواج و la routine بعض المرات كنساو راسنا. اش كديري؟ ولا نصيفط غير message لايه. حتى انا نعيط نشوف واش غيجاوبني.